السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة وصفات أسيل. فيديو جديد ووصفة جديدة. كيف ما كتشاهدوا اليوم غادي نشارك معكم هاد الفطائر اللي كيجيو رائعين بزاف في الشكل ديالهم وحتى في المذاق كيجيو لذاذين ما تشبعوش منهم. فخليكم مع المقادير وطريقة ديال التحضير. وبالنسبة للمقادير ديال العجينة غادي نحتاجو 4 الكيسان ديال العنبة ديال الفورس وكاس ديال الفينو، وغادي نضيف معاهم ساشي ديال خميرة الحلويات، مع معلقه كبيره ديال خميره الخبز، مع معلقه كبيره ديال سكر سنيده، وغادي نضيف معلقه صغيره ديال المطارد مع الملح بطبيعه الحال. وغادي نجمعوا الخليط اولا العجينه ديالنا بالماء دافي. ومن بعد ما كنجمعوا العجينه غادي ناخذ هنا 2 معالق كبار ديال الزيت، غادي ندخلهم هكا في العجينه مزيان مزيان. وانا كندلك على هذا الشكل هذا باش كتجينا العجينه خفيفه وطريه. ومن بعد غادي نخلي العجينه ديالي كترتاح. في هذه المده اللي كترتاح العجينه غادي ندوزو نحضروا الحشوه. هنايا خديت فلفله هكا لوينات قطعتها مربعات مع البصله مع القليل من الثومه. بالنسبه للعطريه انا ضفت القليل من العطريه ديال الكفته، والقليل من الفلفله حمراء، القليل من الكمون، القليل من السكينجبير، والقليل من الخرقوم، ومع الملح والزيت بطبيعه الحال. غادي نخلي هذه الحشوه هذه حتى كتهبطنا البصله والفلفله، ومن بعد غادي نضيف هنايا الكفته. وانتم لكم الاختيار، يعني ممكن تضيفوا لا داند او لا دجاج. ومن بعد ما كطيب لنا الحشوه ديال الكفته والبصله غادي نضيف هنايا خيزوه محكوكه. وهنا كتكون وجدات الحشوه. بالنسبه للفرماج ما غاديش نضيفوه هنايا، فاحنا غادي نضيفوه على فاش نكونوا كنقادو في الفطائر. وهنا من بعد ما كترتاح لنا العجينه كنقسموها هكا على هذا الشكل هذا. ومن بعد غادي ناخذ هكا المدلك وغادي نسرحها على هذا الشكل هذا. وكناخذوا القليل من الحشوه كنضيفوها، ومن بعد كنزيدوا فرماج محكوك. وغادي ناخذ هكا هاد القطع هكا ديال البيتزا، وغادي نحاول ندير هاد الشريطات على هاد الشكل هذا. ومن بعد غادي نلويو الفطائر ديالنا بهذه الطريقه كيف ما موضحه في لا فيديو على هاد الشكل هذا. الشكل ديالهم كيجي زوين بزاف وكيجيو خفافين ولذاذ. بهاد الحشوه هذه كتجي لذيذه. غنستمر بنفس الطريقه على هاد الشكل هذا حتى كنكملوا الكميه اللي عندنا. وغادي نحطوهم في لاطا اللي كتدخل الفران. الفران ديالنا كيكون مسخن من قبل حتى كنحسوا بهم هكا طابوا من التحت ودخلوهم الطياب. من بعد عاد كنخرجوهم وكندهنوهم باصفار ديال البيض وصوص صوجا ولا القليل من التحميره ولا الفلفله حمراء، وعاد كنحمروهم من الفوق باش كيعطينا داك اللوين المذهب وكيجيو مذهبين هكا وزوينين. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الفطائر ديالنا. كيجيو رائعين وكيجيو لذاذ ما تشبعوش منهم. فقط غير جربوهم، اكيد اكيد غينالوا اعجابكم. والى فيديو قادم والى وصفه اخرى ان شاء الله.